انا طبعا بعض الاحيان نستعمل عفوا اسلوب ساخر، نضحكوا شوية et tout، ولكن هي الحقيقة حتى تصل لكل كاع شرائح المجتمع، باللي عارف اللعب باللي ماهوش عارف اللعب، هكذا ما يهفكش. واجي يقول لك امير عامل المخزون، ايه يقول لك هذه احنا على بالنا بها من قبل ما يزيد امير، احنا على بالنا باللي غادي عامل المخزن parce que يلعب plusieurs terrains، عامل مخزن، عامل اسرائيل، عامل فرنسا، عامل تركيا، عامل مخلط شوية من كيما راس الحانوت. ممكن وقيه يدير مغرف. ما هكا عادي في بلدي. بكري كان يقول لك عامل الجنرال توفيق غني معاهم ثم الداخل، من بعد طلعوني نلعب في la ligue تاع احترافي. وني دانيون يا بس تحشي لي ياه زربع الدراهم تاع الشعب. ومن بعد جا واحد يقول لي شوفوا غير الدراري اللي راهم غير باش ما يستبغلوكش، غير باش ما يستبغلوكش. والله وقسما بعزة الله اموال الشعب الجزائري اللي راهم يحولوا فيها مليه البولي صوندال اللي راهم يحولوا لهم فيها في اموال الشعب الجزائري، قسما بالله ما كان دري صغير في الجزائر نحطوه في الفيسبوك نحوسوا لها العلاج، نلموا له شوية دراهم باش نبسطوه للتركي يعالجوا ولا لاسبانيا ولا لفرنسا. هما يتلذذون كي يشوفوا ولادنا نطلبوا لهم في الفيسبوك. نزدك من الشعر بيتا قبل ما نقطع. خاوتنا les étudiants اللي يسكنوا في ال sud في الجزائر في الجنوب ويقروا في الخارج صحاب la bourse، كذلك يوجد بوليزاريو اللي ساكنين في تندوف ويقروا في الخارج. عندما كيجيبهم الطيارة وتحطهم في مطار هواري بومدين الدولي الذي يبعد اكثر ربما 2000 كيلومتر على تندوف. على بالي خوك الجزائري اللي يسكن في الجنوب هو يتكركر في الكيران، يتكركر ويتجرجر في الكيران مسكين بكابته وصوالحه، ويضرب على الاقل على الاقل على الاقل 48 ساعة، 48 ساعة في الكيران، يومين ليلة ونهار، ليلتين ويومين. اذا فيما بين البوليزاريو زوج خطاوي المطار بوفاريك العسكري، حضارات اطلع تفضل طيارة militaire توسط تحت، وزيدهم plus de ça priorité على العسكري. هذه باش ما يفوكش، هذه نقطة من بحر، هذه بلا عيطه امور هما راهم عارفينها. ولادنا قاعدين يتجرجروا ويضربوا فيهم في القنصليات ويسبوا فيهم ويطيحوا لهم بيماتهم وتبزنيس والرشوه دايرة حاله، خاصة اللي باغي يهبطوا للبلاد تفني انا قاعد تخرط على البلدعه. انا مانيش بردوع باه تبردعني. بردعتو والله غالب، بردعتو والدينا مساكين ما كانوش يعرفوا، كانوش يعرفوا، كنتوا غامينهم بقنواتكم. بردعتو l'ancienne génération. صح حنا محال ما نخسروش معكم المعارك تاعنا حتى وين احتمال، ولكن لم تنجحوا في بردعتنا ابدا، ما تنجحوش في تبرديعنا، وان شاء الله سنعود ونعود بطوفان شعبي لاقتلاع هذه العصابة من جذورها، وسنواصل وحتى ومن نزيد ولادنا يواصلوا واحفادنا يواصلوا ويواصلوا ويواصلوا الى نكرهوا لكم حياتكم. اذا راكم حاسبين باللي بكمشه المخابرات تاعكم، كمشه تاع المخابرات والفويوات اللي معاكم رايحين تجروا البلاد ليكم ولولادكم ولاحفادكم وتنهبوا وتعيشوا à l'aise كما وقت بوتفليقه وتضربوا في ال pistache وال télécommande ودايرين الجواري عندكم في Club des Pins وفي موريتي، واللي يتكلم بوليسي لو كان يتكلم مع بنتكم ولا مع ولدكم كما صرا ذاك البوليسي تاع حيدره اللي صفقاتها بنت علي التونسي الكاسكيطه تاع عطار 3 متر في السما بكف. احنا خرجنا باش نحرروا الجزائر ونحرركم، حتى انت البوليسي، من هذه الممارسات اللي راهم يمارسوا فيها هذا اولاد هذا ال voyou ات عليكم. كاين جدارميه مساكن قسما بالله عايشين هم وازواجهم، مو نساهم، مو زوجاتهم عفوا، عايشين هم وزوجاتهم في المفرزات تاع الدرك، في les brigades تاع الجدرميه. اقسم بالله العلي العظيم هما ونساهم كاع، قسما بالله العلي العظيم القيادة يطيح له قدام مرته. وكم من واحد انتحر يعني عنده عزه وكرامة، كم من الاشتباكات وقعت ما بين اعوان يعني جماعة الصفوف.